السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. كنتمنى هاد الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير ورمضان كريم ان شاء الله. ضمن سلسله رمضان اكيد غادي نحضروا فطور وسحور وكاع اللي كتشهاو غادي تلقاو هنايا. اللي عجباتو لا فيديو بارطاجيها مع الاحباب والاصدقاء ديالو. كيف كتشوفوا عندنا تحليه ديال الموز والكراميل، عندنا دي ساندويش يعني نصوبوا العجين والحشوه بواحد لا ماريناد الدجاج خطيره. وابخي غادي نوجدوا واحد العصير ديال الفريز والسيترون. خليكم معايا باش تكتشفوا المقادير ديال هادشي كامل وبصحه فطوركم. وهنايا غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير ديال التحليه. هي الاولى فرجه ممتعه. التحليه ديالنا غادي نحتاجو لتر ديال الحليب، غادي نحتاجو 2 فلون كراميل ونشا وجوج بنانات. كندير لتر ديال الحليب كندير فيه 4 المعالق ديال السكر سنيده، حيت انا عندي فلون هنا ما فيش سكر. اللي دار فلون فيه سكر ما يحتاج. هنايا غادي ندير جوج ساشيات ديال الفلون. غادي نضيف عليهم 3 المعالق ديال النشا. عندي هنا 3 المعالق. اللي بغى اللي عنده الكريم باتيسير يديرها. اللي ما توفرتش ليه يكتفي بالنشا. نحاولوا نبعدوا على الدقيق لانه كيتقل شويه، وحنا بغينا هاد التحليه ديالنا تكون خفيفه ما بغيناهاش ثقيله. كيف كتشوفوا انا درت غير 3 المعالق ديال النشا مع الفلون. ما غاديش نديروها عاقده بزاف، ما غاديش تجينا زوينه. غادي نحيدوا التحليه ديالنا نخليوها حتى تدفى واحد شويه. غادي نضيف لها دوك البنانات اللي قلت لكم بجوج. وعندي البسكوي، هذا هو البسكوي اللي غادي نضيف لها. بسكوي عادي صابلي. وغادي نميكسيهم كاملين مع بعضياتهم. نخلط الفلون ديالي مع البنان ومع البسكوي. كيجي واحد المذاق خطير جدا، صدقوني اللي ذاق عندكم غادي يسولكم هاد التحليه شنو فيها. صافي كنستمروا كنخلطوا كلشي وغادي نحطوها على جنب تبرد شويه، وغادي نوضعوها في الكؤوس. هادو هما الكؤوس ديالنا. الكؤوس عندي كبار، وغادي تشوفوا الكميه اللي غادي تخرج ليا كميه كبيره. كتخرج لنا لتر ديال الحليب تيخرج لنا كميه كبيره. هنا خرج ليا 9 الكيسان، كيسان كبار ماشي صغار. يعني الا درتو دي فيغين صغار غادي يخرجوا لكم بزاف. هنا من بعد ما بردت ليا التحليه ديالي خليتها بردت واحد شويه، غادي ندير لها ديكوراسيون. عندي هنا من الفوق عندي مكسرات، شويه ديال التمر، شويه ديال اللوز، شويه اي حاجه عندكم. شويه ديال الزبيب، اي حاجه متوفره عندكم تقدروا تفينيو بها الديسير ديالكم. الا ما عندكمش كولو غير هكاك راه تيجي لذيذ. غادي نضيف عليه شويه ديال الكراميل من الفوق، بحكم ان عندنا ديسير بنكهه الكراميل بفلون كراميل. وهذا هو الشكل ديال الديسير ديالنا. كيجي كريمي وخفيف وكيجي زوين بزاف، كيليق في هضره، كيحيد العطش وكيليق في السحور زوين. ودابا ملي كملنا التحليه ديالنا غادي ندوزو باش نحضروا لي ساندويش ديالنا. على بركه الله غادي نبداو في العجين. غادي نحتاجو عندي هنايا 2 كيسان ديال المدافي. انا هنا درت 2 كيسان ديال المدافي. عندي معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، وعندي معلقه ديال السكر سنيده. غادي نضيف عليهم كاس ديال الدقيق. غادي نخلطهم مزيان حتى يندمجوا، وغادي نغطيهم ببابي سولوفان ولا بابي فيلم. وغادي نخليه حتى تفاعل ليا هذيك الخميره والسكر مزيان. عاد نرجعوا لها. هذا هو خصها تولي عندكم بحال هكا، يعني تفاعلات عندي الخميره مزيان. غادي نضيف عليها عندي هنايا 4 المعالق ديال الزيت. 4 المعالق ديال الزيت غادي نضيفوهم الخليط ديالنا. هنا ضفت 3 المعالق كبار ديال الحليب بودره وبيضه كامله.
غادي نخلط مزيان، غادي نضيف شويه الملحه وغادي نستمر في التحريك. وانا كنزيد دقيق اللي تذكير فقط. يعني انا في الاول كيف قلت لكم درت 2 كيسان ديال الماء. اللي ما بغاش يدير 2 كيسان ديال الماء بامكانه يدير كاس ديال الماء وكاس ديال الحليب ويستغنى على حليب البودره. انا هنا لا، درت 2 كيسان ديال الماء ودرت الحليب بودره. غادي نستمر نحيدو الخلاط وغادي نخدمو بيدينا باش نجمعو العجين مزيان. غادي نبقاو كنضيفو في الدقيق وكنجمعو العجين ديالنا خاصها تبقى مرخوفه، ما كنقصحوهاش وتندلكوها مزيان. انا هنايا ضفت تقريبا 5 الكؤوس من غير الكأس اللي درنا في الاول، يعني تقريبا هزت لي 600 غرام ديال الدقيق. غادي ندلك العجين ديالنا مزيان كيف كتشوفوا كتكون كتلتصق شويه باليد. غادي نديرها في البول وغادي ندهنها بشويه ديال الزيت كيف قلت لكم كتلتصق العجين. غادي ندهنها بشويه ديال الزيت وغادي نخليها كتخمر مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالها. هذه هي العجين ديالنا. من بعد ما خمرات غادي نخرجوا منها الهواء اللي فيها ولا الغازات اللي فيها ونقطعها قطع ماشي صغيره، يعني متوسط الحجم. نتوما غادي تشوفوا قداش غادي ندير القطع ديالنا باش يجونا دي باكيت ولا دوك لي ساندويتش يكونوا شويه كبار، ما بيناش صغيورين بزاف. بغينا نعمروهم غادي نديروهم شويه كبار. كنبسط العجينه ديالي كيف كتشوفوا، ما كندير لها لا دقيق لا والو، حنا مزيان انها تكون تلصق باش تسد معنا مزيان. وغادي نبدا كنسدها من الجناب كيف كتشوفوا، كنفرغها من الهواء اللي فيها من الداخل وكنسدها وكنجمع لها دوك الجنيبات باش ما يبقوش ما يجوناش بحال دي باكيت. حنا بغيناهم يجوا هكايا مجموعين من الجناب. غنعاود معكم الطريقه. كنسرحها وتنجمعها من الجناب مزيان كنلصقها على هذا الشكل هذا. هنا غادي نحطوها في اللاطه. اللي عنده بابي كويسون يديرو من الاحسن باش ما تلتصقش ليكم. خليتها خمرات واحد شويه ودابا غادي نشرطها يكون عندكم شي موسماضي ولا شي حاجه وشرطوها مزيان. خليتها تختمر. غادي ندوزو نديرو لا ماريناد لهاد الدجاج. عندي هنا الصدر ديال الدجاج ديالي درتو شرائح طويله، ضفت ليه الابزار، عندي الخرقوم، درت العطريه ديال الدجاج ودرت ليه عفوا وسكينجبير، ثومه بودره العطريه ديال الشاورما وشويه ديال الملح شويه ديال زيت الزيتون. غادي نخلطهم مزيان. الا عندكم لا موطارد حتى هي زيدوها كتجي لذيذه بزاف. غادي نخليها ترقد معايا وتشرب ليا هذيك العطريه. هنا كان من بعد ما خمروا ليا لي باكيت ديالي كتضاعف الحجم ديالهم كندهنهم بالبيض بصفار البيض وكندير عليهم الزنجلان وكندخلهم الفران يطيبوا على حراره اللي ما مرتفعاش بزاف. كيكون عندنا الفران شويه سخون. كيف شفتوا الباكيت ديالنا جا رطب وجا هشيش مزيان. الحشوه سهله كتبقى اختياريه. انا وجدت معكم غير لا ماريناد ديال الدجاج صراحه تيجي لذيذ بزاف. عندي الخس، عندي مطيشه والبصله والزيتون الكحل. كندير الصوص في لي ساندويتش ديالي. يعني بغيتو ديروا مايونيز، بغيتو ديروا صوص الجيريان، يعني لا بغيتو الحار ولا شي حاجه. انا هنا اكتفيت غير بالكيتشوب كنديرو وصوبناه على هذا الشكل. هذا هو الشكل ديالهم. تيجوا طبين بزاف وكيجوا خاويين من الداخل، تيجوا صدقوني تيجوا لذاذ وكيصلحوا في هذا رمضان من بالصحه والراحه. وهذا هو الشكل ديالهم. دابا غادي ندوزو للطبق ديالنا الاخير ولا عفوا يعني الديسير ديالنا العصير. بعد ما وجدنا هاد الاطباق هادو غادي ندوزو للعصير. العصير ديالنا غادي نحتاجو الفريز واحد الكميه ما كبيراش بزاف. غادي نضيف عليها لتر ديال عصير الليمون وغادي نحتاج عندي هنا ياغورت ديال الحامض. كنأكد على ياغورت ديال الحامض. كنضيف جوج علب. عندي فريز وعصير الليمون وياغورت ديال الحامض.
صدقوني عصير كيجي منعش بزاف، كيليق في هاد الحراره وفي رمضان كيجي بنين بزاف. انا غادي نضيف سكر سنيده، نكتفي بجوج معالق. انا هنا درت سكر فقط لانه عندي الليمون حامض، عندي الفخاز حتى هو، وحتى اليوغورت حامض، يعني غير حليناه واحد شويه. اللي ما بغاش السكر ما يديروش. غادي نطحن كل شيء ونقدموه بالصحه والراحه. كيجي صدقوني كيجي زوين، وهذاك الياغورت ديال الحامض كيعطي واحد اللذه اللي زوينه بزاف. نقدموه بارد كيجي زوين وتيجي عاقد وخاتر، وحتى الشكل ديالو تيجي زوين وبنين. تيحيد لكم العطش ديال الصيام. كنتمنى هاد الاطباق اللي قدمت لكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. هذه هي التحليه اللي قدمنا بالموز والكراميل والعصير ديال الفخاز واليوغورت ديال الحامض، كيجي لذيذ بزاف. وما نساوش لي ساندويتش بصحه والراحه.